እሺ ከመይ ዕላትኩም ንሕና ደው ዕላትኩም ንሕና ዲኹም እስኪ እንታይ ፀገም እስኪ ንገሮኒ ብቐዳማይ እውን ደው ኢልኩም ለይ ንዓይልኩም ነርኩም እስኪ ንገሮኒ مش نحن عصقمنا نزارو ما كنت رفعل نواخان بتعبي هنقو ثاني نايو مالتو بيت كريستيان لحدر يحقنا أراوي زقدام سلما شاكا خويلنا هذه تعدي تتارقي مقرب وحد يمو إن كاو قل بيت كريستيان هانيسنا فركم سبت حناقن تطاولنا عصقمنا أبينا وعيد مستقد يا ورار دنبري نمرتنا كارينا تقاساو الناس لزخونا هذا يميرنا طعمي كرهر لنا ما بدجزر لكم حواتنا بوشتن بدجزر لكم حواتنا نابدي أفيرن نواخاتكم نتقرع لنا حاجة يجبرنا نبلنا حزب كريستيان تطولني مالتي اسي كنت عامت كير في كريستيان كانت تجمروا دارجا 6 عامته 6 عامت غيرو اسكي ازي تاي نزبي كريستيان زي سرح يكون دني انت هاي دني وصويدي يوكا قرقر قرب ما عقدينا شفنا بالله مرسوله هاي دي بقى هذي تشوفيني اني مالتي بقى كنا سيدنا اوكي ازيونه مزرزر اسكي تتحلفوا ملخت نتايني تنحلفوا ملختي نتايو نشدست عامت اكل ابزبز زنه داس بأم دو بينا نحنا يخون لنا مسيلنا نقدم يميرنا ينيرنا حزقن عقمة حسيرنا زمن حميقنا وكت كوينو تزقرنا يو تناينا تناي بيتزيهرنا زقرنا يون طفافي إنا يحجزنا سينا نحنا ما أخل حزقن أبزخنا سفيرنا إني أنا هذا مقبر سنة يزلهم أبدج زلوا أبعد زلوا صبقات سبات يحجزنا أنا بيتزيهر إنا نلمنن إن لو نزلنا سلازي إحنا بناتكا بناي هلك أخيرس مرسار أيا أكاونت غيرو التحابير كان نشتي لما عنتون نشتي حجز كان أني أتتوقف نفاسنا وقعس أتتوقفنا دو يبلن متوقفنا نبره شمعة لتشي يبلنا سولار يبلنا توقفنا نبره لنا شمعة نبره لنا تشمعة نفاسنا ودونا تود يمو حزقن زرو نشتي مسي خلنا أني خان السخبر هلنا أيو بناي هلك آخيروس مرسا بدي أكون كيروس مرسا حدشه أكاونتي حدشه 6 حمشتن 7 4 9 حمشتن 8 حدن 7 بذا أكاونت زي أغيرو حجزنا نملأك نقدس رفايل نفتح يمسن لولادات نناي منجست سمايات بأركل في فتحي أصاوي بفتحي هو تزاي قدس رفايل السم بأخبلو زي حجزنا سب نخذ تحابر لنا إن أنا أخن الله أتم زهونا أتم زحجزنا زلوا يخم زلنا زلوا زي أبيهر أملاك نحنا ونفذكرنا صلاة نجبرنا أتم نقبت نعلمنا نجرا نخجور الله نحنا ون كم كل بيت كريستيانات أمو كنا خنصلي بزي أنا أخان التحساس بكازلنا أمو ودي أبصح لنا نابز ملكتهم ناو كردو زخود سبات نسخان تحشكا نابز فلتو نابز لبا ما ساعات أقربلنا إلا حسابنا نجلس لنا أبقانا أين أنينا بأم يدولني أزي كله خقنطة يفتما خلينا دولنا أنا رقم أزي خانا أينه أزي ونخاطي كأي أزي كعشر عامة ملك كانوا يجمروا ينوحن ما نزي قريبنا نيرناس نزي كفوت من أزخود سبات فإذا أتحابر لنا أين نولنا الشيء دينك بتعمي كم تتري ولا خم تملكتنا እግዚአብሔር አምላክ ንውሃዊ ሃቦ ኩልኹም ትሪኡ ኣለኹም ታ ቤተ ክርስቲያን እዚኣ ገሊኡ ብኬንዳ ብክዮም እንኳ ትሪኡ ኣለኹም ብኬንዳ ተሸፊኑ ዝንሄ በዚሁ ራእይዎ ማዕጾ ከይተረፈ ትሪኡ ኣለኹም ብኬንዳ በዚኡ ገይሮም እኒው ዙርያ ቤተ ክርስቲያን እዚ ራእይዎ ዙርያ ቤተ ክርስቲያን እዚ እንሄ ስለዚ ንሕና ኢድ ካይልና ነብል ነረዩ መንጸፍ ካ የውሉን ትሪኡ ኣለኹም መንጸፍ ኩሉ እና ራእይዎ ስለድነ እውን የውሉን ብዙሕ ትሪኡ ኣለኹም መጋረጃውን ሓንቲ ኣንያ በቃ ቤተ መቅደስ እዚ ራእይዎ መጋረጃ ዝረአ ዘለዚ ቤተ መቅደስ እዩ እና ኩለና ኢድ ካይልና ነተሓባብር ኩልና ማለት እዩ እና ሸርነ ወልና ኩሉ ንኽበጽሕ እና يقنيلي كل زي كان እግዚአብሔር አምላክ ንኽሐግዘና ንኹልና እግዚአብሔር አምላክ ንኽሐግዘና መዋጽእ ይፍጠረልና አሜን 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 ቅድስት እዩ ንቋም ሰውት እዩ እቲ ማይ ትሪኡ ወለኹም ኣብዚ ማይ እናኣተውና እናጨጓዕና ብኢድና ኢና እንጨጓዕ ዘለና እንደገ
زي عقل خوينو نفط زبان مندقنا ما يأتولو زيون دوالا لو زبلنا يو نفاس كي يقلوطنا فرحنا ما ينتوقع انتو زين فلن زيون كما هاجروا سمين تخونلنا كما هاجروا زي خدنا لنا قرقرو حجزنا اي وزي هلو وزي مقام مهليتيو وزي مقام مهليتيو بمشمع خدينا ناقول ونا عمود خبر بعد نقبر لنا وزي ما رأوا مقام مهليتيو وزي نفاسنا أتونا بخانا خانا يزلو سمين تخو قبر لنا ويزاكم عقم زلكم حجزنا سلام الأكل سرفايل يعني من قصة سميات بعقل فيو نسارا ولا تراقيل هذا زد حنا ايو نتقويا خم معوار زد حنا ايو أوزبان أنا ريبة كريستيان انقطقيتو زمحر ايو قدس رفايل قداسي بيتو تحساس ناي من قصة سميات بعقل فيو حجزنا تا أو زي حق زي تصفى يسئن ناي نوسنا يسقون تصفى زي يسئن سبب مخانو ومانو لاتيكم سقار خوا حزيها تركب كم زي أنت لا يتركب خوا وسدوا زلكم سبسق حجزنا يهم نحنا بتجزيه نحنا وين وحدات كوي الناس لازم لنا جنزة حيدنا أيو أقارصنا هذا طولنا هنا إذا جن أبزي أيات سقى تركب خاوك الروتنا كابز إركان ناي بيت كريستيان خدنوا ألبسوا بجزيه بهر لبسوا ناكورات حواتي ريوات هاي تكريستيان زيات مصر ريوا بتعامل زقرنيو هذا حما كنا ثلاثة يتركبوا ريواسكي مسكين رأيه خلنا حبيرنا مسكين ريواسكي ريوا هذا اللي نمتحتي رأيوا هذين هتتريوا لهم رأيوا زي أنسأل رنو رأيوا ناي دينجل مريم ناي كبتشي ورقصي زينها رأيوا تابيت مقدس كعب زينها رأيوا طعم زقرمي رأيوا زي بدنبي انت ناقر رأيوا أنا أسأل رنو رأيكم تحليا أنا بتعامل رأيوا لا تغطي رأيوا زيون سولار ناي ديتا كريستيان قاعد زقرم رأيوا سولار ناي ديتا كريستيان قاعد زيادة زلارة لازم كنا نتحاور بعضنا نتحاور مالتي نحجزهم زي ما بثتنا كنا ندير أيوة وزن أيوة ناخذ لنا نحجزهم طيب مخورين أيوة